السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. ازيكم يا جماعة؟ أخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة عاملين فيديو أعشاب عن الحاجة المنتشرة في اليومين دول عشان الجو القالب ده، الكحة. التهاب في الشعب الهوائية وعاملة كحة. بتجيلي في ناس بتجيلها بالشنقة، أو شرقة زي ما بيقولوا. أنا عن نفسي كنت بعاني من الموضوع ده بشدة. فطبعا قعدت اجرب كذا وصفه لغايه ما استقريت على وصفه معينه، هي اللي ريحتني، وهقول لكم الوصفات التانية برضو. يعني عندي 3 وصفات او 4 كمان للكحه، بس كل واحد حسب نوع الكحه بتاعته وهقول ان شاء الله. اللي يشوف القناه بتاعتي لاول مره او الفيديو لاول مره، يا ريت يشترك في القناه بتاعتي ويساعدني ويدعموا القناه بتاعتي. ان شاء الله بيكم تنجح يا رب. وما تنسوش شير واللايك والاشتراك في القناه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. أنا عندي جات لي كحة قلتها في الشعب الهوائية، وجات لي كحة شديدة جدا انتهت بشرقة أو شنقة لدرجة تجيلي بالليل. أنا ما بقدرش أنام منها. وطبعا باخد علاج وكده، ورحت للدكتور قال لي خفت، بس برضو الشنقة مش هتروح. وكنت عمالة أعمل زنجبيل وقرفة. المهم مش عايزة أطول عليكم. فسألت على وصفات للكحة بس موضوع الشنب، فجربت كذا حاجة. فأول وصفة جربتها كانت الزعتر على الكزبرة الناشفة. بس دي للكحة الخفيفة، يعني مش كحة شديدة. يعني لو عندك كحة حاجة بسيطة كده، ممكن تشربي شوية زعتر، نص معلقة زعتر أو نص معلقة كزبرة، دي كويسة. النهاردة بالصدفة زميل ليا بيقول لي عندي شايفين القرنفل، معلقة صغيرة قرنفل، وعندك النعناع الأخضر. قال لي بيريح الصدر ويفتح الشعب، اللي فتح الشعب الهوائيه، ويحوش البلغم. ده بالنسبه انا صراحه ما جربتهاش، بس حبيت اقدمها لكم. طب ايه اللي انت جربتيه وجاب نتيجه معاكي؟ موضوع الشنقه دي، وكانت معايا انا وشفتها مع ناس تاني، ان النفس تحس النفس بيقطع. معلقه كبيره ده كركديه، تتاكدي من النوع بتاعه اهو. وعندي ربع معلقة حبة البركة. وعندي نص معلقة ينسون. طبعا عارفين مفعول اليانسون جدا حلو جدا لتفتيح الشعب الهوائية. حبة البركة للمناعة، والكركديه بينشف النظام البلغم والافرازات وكده. فبيخليكي تتنفسي بسهولة. فعلا انا شربته، قدرت ان انا انام، قدرت ان انا اروح الشغل. ما بقتش تجيلي كل شويه في الشغل، كنت بتعب والناس تجري تجيب لي ميه، وكانت شغلانه. فصراحه ريحتني جدا جدا. طب ايه الوصفه دي انا ابني جاله برضو دور برد شديد بعديه على طول، بفتره. فعملت له كذا وصفه اعشاب، دي ريحته. بس اللي ريحته اكتر دي، لانه كان جاي له الكحه مش بشنقه زي، كحه شديده ببلغم. مش عايزه اقطع عليكم، لازم تستنوا معايا اخر الفيديو، عشان هقولك معلومه وصيه كانوا بيعملوها مامتي ومامتك وجدتي وجدتك. بس هنزود عليها حاجه بسيطه. دي من الاخر بقى اللي تحوش الكحه نهائي، تريح الاطفال خصوصا اللي هم الصغيرين او الرضع. مفيده جدا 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 مع الاعشاب دي. يعني انا ابني بالليل كان بيقومني عشان اعمل له، يقول لي اعملي لي الخلطه. فكنت بعمل له دي. جابت نتيجة حلوة معاه ونام. مع الوصفة التانية اللي هقولها لكم بعد ما اخلص، مع بعد كده جربت له دي لما لقيت نوع الكحة بتاعته. عارفين زي يقولك ايه السعال الديكي، تسمع عنه؟ او كحة صوتها عالي جدا، تحس ان بتهز الجسم كله. يعني كحته كانت وحشة جدا. فسألت، قالوا لي لا انت بقى هتغيري له دي، مش هتنفع معاه. دي اللي هتنفع معاه. بصوا بقى يا جماعة، عايزة اقرب الكاميرا، انا خايفة بس التصوير ما يكونش حلو الاضاءة. عندي هنا دي نص معلقة صغيرة زعتر، 3 ورقات كده لوري، وواحدة حبهان. واحدة تقول احنا كده هنطبخ. لا مش هنطبخ ولا حاجة، بس هي الأعشاب دي، الأعشاب على قد ما بنستخدمها في الطبيخ وبتخلي ريحة الأكل حلوة، على قد ما هي مفيدة جدا للهضم، ومفيدة للقفص الصدري والتنفس وكده. الزعتر مع الحبهان بيفتح المسام، خصوصا الناس اللي عندها حساسية في الصدر، والشعب الهوائية عندهم ضيقة. بتجيلهم حساسية، بتجيلهم ضيق نفس. يعني الوصفة دي رهيبة، لان انا جربت له دي صراحة، كانت مفعولة كويس معاه. فلما جربت ديت معاه نفعته اكتر. نيجي بقى، ايه السر بقى اللي يخليكي الكحة مع كل الوصفات دي عملتها وعايزة انام مرتاحة؟ عندي طفل صغير او رضيع وعايز ينام مرتاح، ما يقعدش يكح كل شوية. نصلي كده
على سيدنا محمد عليه السلام، ونبدأ نقول ان ماما ومامتك وجدتي وجدتك كانوا بيعملوا ايه زمان. كانوا بيسخنوا شوية زيت زيتون، معلقتين او معلقة كبيرة كده، تدفيها على النار. طب انا ما عنديش زيت زيتون، ممكن تجربي زيت الذرة، بس هو الاصح زيت الزيتون. يا دوبك هيدفى كده على النار. انتوا شفتوا، لو شفتوا الفيديوهات بتاعتي هتلاقوا انا مدخله زيت الزيتون في كذا فيديو، لانه مفعوله قوي جدا. فانت بتدفيه يا دوبك يدفى كده، وتروحي حاطه بسم الله الرحمن الرحيم، نحط بعد ما تطفي عليه نحط نقطتين ليمون. هنحط نقطتين ايه؟ ليمون. طيب استنى بس، هقفل عليكم الحوار لما اقول لكم ان احنا هنحط دول على النار. انا هجيب مثلا مج اهو كده، عشان انا ناوي اشرب الاعشاب دي النهارده، وهحط دول كده مع بعض. هنغليهم واكمل لكم الحوار بتاع الوصفه. وادي المج التاني، انا دي شربتها الصبح. فاحنا هنعمل، هتقولي انت عندك كحه؟ لا يعني شربناها كده في الشغل، والنعناع جاب مفعول قوي صراحه، بس ما كانش عندي كحه. هي جايه لي الشنقه دي بتجيلي من وقت للتاني. هنغلي الاتنين دول ونشوف المنظر النهائي بتاعه، واكمل لكم بقى حكايه زيت الزيتون. يا جماعه المشروبين ما شاء الله لونين نشوف بقى. انا عايزه اكمل لكم حكايه الوصفه. ان انت بتدفي شويه زيت على النار، وبعد كده يدفوا تطفي عليهم بسرعه، وتحطي نقطتين ليمون بالظبط. طيب بعد كده هتجيبي صدر الطفل اللي انت عايزه بيكح، او ابنك يعني، او انت، وتدهني كده الصدر كده بالزيت الدافي ده. وبعد كده بتحطي، يعني زمان كانوا بيحطوا ورق جرايد، ما عندكيش ورق جرايد ممكن ورق كراسات بس تكرمشيه عشان يبقى طري، عشان ده بيقفل المسام. طيب انا مش عايزه احط كده عشان ده طفل صغير او رضيع. ممكن تحطي ورق مناديل، ورق بس اللي هي تخينه، اللي هي بتاع مثلا بتوع المطبخ، او تحطي طبقات من ورق المناديل، يا ريت من قدام ومن ورا. طبعا الحكايه دي بتريح جدا جدا، بتخلي الطفل او حتى طفل او شخص كبير بينام مرتاح جدا جدا. هتدعولي والله يا جماعه على الوصفات العشبيه ديت وعلى النصيحه دي، لان نفعت جدا جدا. انا يعني ابني هو كبير ما شاء الله، وبيقول لي اعملي لي الوصفه واعملي لي الزيت، يعني هو لوحده بيصحى مش عارف ينام، فبيقول لي اعملي لي الزيت. فدوت انا اعمله من هنا. الزيت دوت بيرتاح عليه جدا، مع ان كميه الادويه اللي كان واخدها ومضادات الحيوي ربنا الشافي العافي. انا عايزه اقول لكم حاجه، اني ممكن اوقات الوصفات العشبيه مثلا ما تجيبش نتيجه، او العلاج ما يجيبش نتيجه، بتبقى حاجه تانية، ممكن يكون حاجه تانية في الجسم. يعني احنا عاملين ان هو مثلا نزله معويه، وده يكون حاجه متعلقه بالقولون، او حاجه متعلقه بحاجه تانية، الكبد او المراره او كده، فما يجيبش نتيجه معاكي. لكن انا مقدمه لكم 3 وصفات. الوصفه دي اللي الناس قالوا عليها، بس الصراحه ما جربتهاش. بس انا جربت القرنفل لوحده، والنعناع طبعا كنت بحطه على ينسون. لكن الاتنين مع بعض ما جربتهمش، بس الناس اللي جربوهم شكروا لي فيهم. لكن الوصفتين دول والزعتر والكزبره برضو لوحديهم للكحه الخفيفه. لكن دول دي للشنقه بتنشف جدا. وعطيتها لواحده صاحبتي برضو كان جاي لها الدور ده وتعبت جدا في الشغل، فقلت لها على الوصفه دي عجبت، تقول لي حسيت الدنيا نشفت كده، مفيش الشنقه. لكن دي للكحه الشديده قوي مع التهاب شعبي او حساسيه في الصدر، دي بتريح. اتمنى يا رب الفيديو النهارده يعجبكم، ما تنسوش الشير واللايك والاشتراك في القناه، وتكون الوصفات يا رب تعجبكم وتنال اعجابكم وتنفذوها. ودايما نجرب الاعشاب ونخلي توكلنا على الله كده، لان فيها شفاء كتير ان شاء الله، مش هيكون ضرر للجسم ان شاء الله من اي شيء. طبعا انت عايزه تحليه بعسل ابيض حليه، عايزه تحليه بسكر، او عايزه تشربيه ساده على اساس ان مثلا في ناس عندها السكر مش عايزه تحلي الحاجه، مفيش مشاكل. اللي انت يريحك او يجي مع جسمك انت بتنفذيه. يعني محدش ياخد وصفه من حد ويقول هي نفعت معاه وما نفعتش معايا، بيبقى طبيعه الجسم. يعني زي ما قلت لكم انا نفعت معايا دي، ابني نفعت معاه دي، بس كل واحد حسب نوع الكحه بتاعته. اتمنى يا رب الفيديو يعجبكم، وتنسوش الشير واللايك وتشتركوا في القناه وتشيروا لي القناه بتاعتي والفيديو عشان كله يستفيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.